السلام عليكم متابعينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في اطم الصحه والعافيه. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم جوج ديال الوصفات ديال نزله البرد والكحه. بما اننا دابا في هذه الوقيته هذه ديال البرد كيكون بزاف هذا المشكل هذا ديال نزله البرد، الكحه، الرواح. بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا. جيت نشارك معكم هاد جوج وصفات هادو اللي انا شخصيا مجرباهم. صراحه كيعطيو واحد النتيجه زوينه بزاف، كتقضيو تماما على شي حاجه سميتها الكحه ولا على شي حاجه سميتها الرواح اولا نزلات البرد. بالنسبه للوصفه الاولى اللي غادي نشارك معكم وهي الوصفه ديال الكحه اولا السعال. هاد الوصفه هذه تقدروا تستعملوها حتى الوليدات ديالكم، يعني كتصلح حتى الوليدات الصغار. هاد الوصفه هذه صراحه زوينه بزاف. انا راني كنت كنعاني هاد السيمانه هذه من هاد المشكل ديال الكحه والرواح. صراحه الحمد لله قدرت انني نتخلص من الكحه بسبب هاد الوصفه هذه. يعني كما كتشوفوا حتى الصوت ديالي مازال شويه عاد يعني شويه مريض، ولكن الحمد لله دابا يعني الكحه ما بقاتش فيا تماما بسبب هاد الوصفه هذه استعملتها. عطاتني واحد النتيجه صراحه زوينه بزاف. حسن انكم تستعملوا يعني السيروات وداك الشيء. انا صراحه استعملت السيرو ديال الكحه ما دار ليا حتى شي حاجه. تستعملت هاد الوصفه هذه سيرو طبيعي 100%. صراحه زوينه بزاف وقدروا تستعملوها حتى الوليدات ديالكم. وكما كتشوفوا معايا هاد الوصفه هذه كتكون فقط بجوج ديال المكونات. المكون الاول وهو المكون الرئيسي في هاد الوصفه هذه هو اللفت. كما كتشوفوا معايا اللفت الابيض كما كتشوفوا، داك الطويل هذاك هو اللي متواجد عندنا حنا حاليا في السوق. تقدروا تستعملوا كذلك داك اللفت المكور كذلك. وكنحتاجوا لهاد الوصفه كذلك معلقه كبيره ديال سكر سنيده. يعني هاد الوصفه هذه ساهله متواجده في كل بيت مغربي اولا في كل بيت كتواجد هاد الوصفه هذه. ساهله وكتعطي واحد النتيجه اللي زوينه بزاف. دابا ان شاء الله غادي نقي هاد اللفت هذه، غنقيها مزيان، ومن بعد ان شاء الله غادي نولي معكم باش تشوفوا معايا التتمه ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم. وكما كتشوفوا متابعينا الكرام، دابا من بعد ما نقيت اللفت كما كتشوفوا معايا نقيتها مزيان كما كتلاحظوا. دابا غادي نحكها في الحكاكه رقيقه، غادي نحكها مزيان وغادي نولي معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وكما كتشوفوا دابا من بعد ما حكيت ديك اللفت بهذه الطريقه هذه، يعني حكيتها بديك الحكاكه رقيقه كما كتلاحظوا معايا، غادي نزيد نضيف ليها معلقه كبيره ديال سكر سنيده. وغادي نخليها ترتاح. هاد الوصفه هذه غادي نخليها واحد الساعه ديال المكانه، وانا عاد غادي نولي عندها وتشوفوا معايا السيرو اللي غادي تطلق لينا هاد الوصفه هذه. غادي نخلط ديك اللفت مع السكر سنيده كما كتشوفوا معايا، ومن بعد غادي نخليها، غادي نغلق عليها وغادي نخليها ترتاح واحد المده ديال ساعه حتى كتطلق لينا داك السيرو ديالها. من بعد ان شاء الله عاد غادي نقول لكم طريقه الاستعمال ديال هاد الوصفه هذه. وكما كتشوفوا متابعينا الكرام، دابا من بعد ما خليتها صبرت عليها ساعه وخليتها ارتاحت ديك الوصفه، دابا غادي نفتح عليها وغادي تشوفوا معايا السيرو اللي طلقه. شوفوا معايا راه ما ضفت ليها لا ما لا حتى شي حاجه، غير هذاك اللفت وداك السكر كيطلقوا لينا داك السيرو. اللفت كتطلق الماء ديالها كما كتلاحظوا معايا، وكيتكون لينا سيرو طبيعي كما كتشوفوا معايا. ها هو كما كتلاحظوا معايا، يعني كيتكون داك السيرو الطبيعي كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نحاول كما كتشوفوا كنحيد داك هذيك اللفت كما كتشوفوا معايا يعني مع جنب، وغادي نخلي غير هذا الماء هذا. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال كنستعملوا معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره في الليل ملي كنمشيو نعسو. هذه هي الطريقه ديال الاستعمال. كداوموا عليها فقط 3 ايام وغادي تهناو بصفه نهائيه من شي حاجه سميتها الكحه. غادي تهناو منها بصفه نهائيه، لا ليكم ولا لوليداتكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. دابا غادي ندوزو للوصفه الثانيه ديال نزله البرد والرواح. خليكم معايا. بالنسبه للوصفه الثانيه ديال نزلات ديال البرد وديال الرواح،
صراحة هاد الوصفة هادي كتصلح غير للكبار، ما كتصلحش للوليدات الصغار. كما كتشوفوا معايا بالنسبة للمكونات، أول مكون هو الحامض. كما كتشوفوا معايا خديت حامضة يعني متوسطة ديال الحجم، غسلتها مزيان وقطعتها هكا بالقشور ديالها. خديت نص بصلة، البصلة الحمراء ضروري تستعملوا البصلة الحمراء ماشي البصلة البيضاء. هاد الوصفة هادي خصها ضروري البصلة الحمراء. جوج فصوصة ديال الثومة، عندي 5 ديال الحبات ديال القرنفل. هادو هما المكونات ديال هاد الوصفة هادي. وغادي نزيدو غادي نزيدو مكون اخر وهو العسل الطبيعي او العسل الحرة. كما كتشوفوا كنجيبوا الخلاط الكهربائي اللي غادي نطحنوا فيه هاد المكونات هادو. كنضيفوا البصله، كنضيفوا الثومه والحامض وداك القرنفل. دابا غادي نطحن هاد المكونات ديالي مزيان. وكما كتشوفوا معايا غادي نضيف كذلك معلقه ديال العسل الحرة. كما كتلاحظوا ضروري يكون عسل يكون طبيعي حر. وغادي نطحن دابا هاد المكونات مع بعضياتها مزيانين، ومن بعد ان شاء الله غادي نولي معكم. وكما كتشوفوا متابعينا الكرام، دابا من بعد ما خلطت المكونات ديالي مزيان كما كتلاحظوا معايا كيجيونا بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه كناخذوها كذلك معلقه في الصباح ومعلقه في الليل ملي كنمشيو نعسو. راه البنات اقسم بالله ما غادي يبقى فيكم شي نزلات ديال البرد، ما يبقاش فيكم شي حاجه سميتها الرواح الزكام، ما غيبقاش فيكم كاع نهائيا. هاد الوصفه هذه صراحه اللي زوينه بزاف. انا كنستعملها فوقاش ما كيجيني الرواح كنستعملها. وانا استعملتها الحمد لله اليوم اصبحت بخير وعلى خير، وخا الصوت ديالي مازال شويه يعني مازال شويه عيان، ولكن الحمد لله كنحس براسي بخير وعلى خير الحمد لله. هاد الوصفه صراحه رائعه رائعه بزاف. كنصح اي واحد جاه يعني نزله ديال البرد او الزكام يستعمل هاد الوصفه هذه. وكما ذكرت معكم ان هاد الوصفه فقط للكبار، ما كتستعملش للوليدات الصغار. نتمنى ان شاء الله يا ربي الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم ويعجبكم الوصفات اللي قدمت لكم اليوم. نتمنى ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وما تنساونيش الله يجازيكم بخير اي واحد شاهد الفيديو ديالي، ما تنسانيش من لي لايك ديالكم وتعليق ديالكم الزوينه. وكذلك الا ما كنتوش مشتركين معايا في القناه تشتركوا معايا في القناه وتنضموا للقناه ديالنا. نتمنى ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. الى الفيديو الجاي بحول الله.